وبرضو استكمالا لسلسله نجاحات بلدنا في تنظيم فعاليات بطولات عالميه مختلفه، مصر بتشهد حاليا فعاليات بطوله افريقيا الخمسه لجمباز الايروبيك اللي بتقام في استاد القاهره الدولي. الشيء اللافت للانتباه هو فكره ان الحقيقه الجمباز بيشهد شبه طفره مميزه في الفتره الاخيره اللي شهدت بدورها اقامه مجموعه من البطولات الدوليه في مصر بفضل البنيه التحتيه اللي احنا بنتكلم عليها مع حضراتكم، واكيد كمان بفضل ثقه الاتحادات الدوليه المختلفه في قدره مصر على حسن تنظيم اي فعاليات احنا بنتكلم عليها. خلونا نتابع تفاصيل اكتر عن هذا الملف من خلال هذا التقرير، اتفضل. الحقيقه الاتحاد المصري للجمباز النهارده اصبح عنده خبره كبيره جدا في تنظيم البطولات واستخدام امكانيات الدوله المصريه من صالات ومعدات وامكانيات، فاحنا الحمد لله مش اول بطوله دوليه او قاريه نعملها، بقى عندنا طقم من الشباب كبير قوي كله عارف ويل اديوكيتد، كلهم فاهمين هيعملوا ايه وعارفين هيعملوا ايه. الفتره اللي فاتت كانت صعبه لان احنا كنا بنجهز وبنعلم، النهارده الموضوع بقى اسهل وبقى هم ليدنج للشغل، فالحقيقه لا في انجاز عالي جدا، وزي ما انتم حضراتكم شايفينه يمكن معالي الوزير كان موجود، المهندس هشام حطب والدكتور حسن مصطفى كله بيشيد بالتنظيم وبالاداء وبالمستوى الرفيع اللي موجود فيه والشكل الحضاري والجمالي اللي بنحاول نظهر بيه بلدنا مصر. الحمد لله دي بطولة الأفريقية للجمباز الأيروبيك، إحدى البطولات الدولية اللي بينظمها الاتحاد المصري للجمباز. الحمد لله بعد رئاسة الدكتور إيهاب أمين للاتحاد الأفريقي في اهتمام جدا بأفريقيا من قبل الاتحاد المصري للجمباز ومن قبل الدولة المصرية. دي بطولة الأفريقية الخامسة للجمباز الأيروبيك، مصر بتستضيفها، بيشارك فيها 8 دول أفريقية، بنتمنى أنها تكون بمظهر جيد وإن شاء الله لعبتنا بمستوى قوي جدا. والحمد لله في الفترة الأخرانية احنا في الجمباز الأيروبيك حققنا مستوى قوي جدا على مستوى العالم، وصلنا بلعيبة من عندنا للخامس على العالم، وإن شاء الله الجمباز الأيروبيك في انتشار كبير في مصر وهيوصل بسرعة العالمية. اكيد طبعا احنا كاس العالم اللي نظمناه السنه اللي فاتت كان ايفنت يعني حدث بالنسبه لمصر، كان اول مره في قاره افريقيا يبقى في كاس عالم للجمباز، وبعد التنظيم اللي هم شافوه السنه اللي فاتت دلوقتي بقى في سلسله كاسات عالم كل سنه مؤهله للاولمبياد، ودايما البطولات الافريقيه الدول الافريقيه يعني بتنبسط قوي انها موجودين معانا في مصر وعارفين دايما ان احنا بننظم البطولات في احسن مستوى. La Fédération Camerounaise de Gymnastique, dont je suis le président, je me réjouis d'être au Caire pour cette compétition de gymnastique aérobique. C'est la première fois que j'arrive là, mais comme d'habitude, j'apprécie l'organisation qui a été mise en place, qui me semble sans faille. Elle est très bonne. اسمه مستر ايمانويل من الكاميرون، هو مبسوط جدا ان هو موجود هنا في مصر ودايما بيشيد بالاورجنايزيشن الهايله اللي بتتنظم هنا في مصر. Je pense que l'Égypte est en train d'écrire de belles pages de l'histoire de la gymnastique africaine. En ce sens que depuis un certain nombre d'années, les compétitions sont de plus en plus organisées avec beaucoup de performances, beaucoup de professionnalisme. Et ces compétitions-ci n'ont pas dérogé à la règle depuis l'accueil à l'aéroport jusqu'aux installations, à l'installation dans les hôtels, les entraînements et la compétition. Tout se passe parfaitement bien et c'est un honneur pour l'Afrique. L'Égypte est en train de booster la gymnastique africaine et je pense qu'à cette allure, nous serons au rendez-vous, au grand rendez-vous au niveau mondial. Je suis très heureux d'être avec nous et que l'organisation est très bonne. Je suis très heureux d'être avec les gens qui sont dans l'hôtel et le bateau qui sont dans le bateau. وان مصر دايما بتنظم بطولات كويسه وعلى اعلى مستوى
ومبسوط بالمشاركه بالفريق بتاعه هنا في البطوله.